وزارة الداخلية السعودية، في شاب مصري بيتهدد عندكم في السعودية من مصري، وبيقول له ما يهمنيش الداخلية السعودية ولا يهمني أي حد في السعودية. يعني أنتوا دلوقتي دولة قانون من فضلكم. في واحد مصري بيتهدد في قلب السعودية. صبحي حافظ السيد حافظ ده واحد مصري بيجيب الشباب المصريين من مصر وبينصب عليهم لمؤسسة سعودية، وكمان الكفيل والمؤسسة بتتستر عليه. ومش كده وبس، بيهدد واحد مصري عشان طلع على السوشيال ميديا بيطلب حقه وبيقول له انا هحبسك. دلوقتي قدامكم على الشاشه هويه الراجل اللي عمال يهدد الشباب المصريين في السعوديه. باكستانيين اتنصب عليهم، منهم واحد مصري هو اللي جابه ونصب عليه واستغله. اسم المؤسسه اللي المصري كان شغال فيها واللي صبحي كمان شغال فيها اسمها مؤسسه ركن الرياض للصيانه والمقاولات. صاحب المؤسسة اسمه محمد فرج الدسري، وبيتستر على واحد مصري بيهدد مصري في قلب المملكة العربية السعودية. دلوقتي صورة صبحي اللي بيهدد المصري في السعودية يا جماعة، ده صورته من منصورة بيهدد ابن بلده وبيقول له هحبسك. اسمعوا بقى الفويس ده، وانا اسف جدا والله. واحد مصري اسمه محمد رمضان بيستغيث على فيديوهاتنا عشان ياخد حقه، ما غلطش في اي حد. يقوم صبحي المحترم باعت له الفويس ده ومهدده، وبيتحدى الحكومه السعوديه وبيتحدى اي حكومه في السعوديه، بيقول له ما بيهمنيش حد انا هحبسك، وشتمه بامه واحنا في شهر مفترج ومحمد رمضان امه ميته. بقى الفويس ده، انا اسف جدا اسف جدا اللي على تسمعوه. شوف حد ان امك تربطها. انت قد الكلام اللي انت بتقوله ده؟ ايوه قدها وستين قدها. نفسي وعايزك تسجل عشان انت شربوط واعمل ايه محمد حنون وحد له خلل عني. فهمت؟ انا واقسم بالله وراسي بالقران التنبيه انت قدامك 3 ايام وهتبقى في السجن. 3 ايام وابقى في السجن؟ اقسم بالله وما اشوف الشركه. ما كانت 24 ساعه. يا عم بقول لك ايه، انت فاضي؟ الحكومه السعوديه في مصر بتهدد عندكم، في مصري بيتحدى حكومتكم وبيهدد شخص مصري تاني بيقول له انا هحبسك، بيقول له انا عارف اي حد في الداخليه هنا وباشاره مني احبسك. سواق خاص بقول له احبسك، والسعودي متستر على اللي بيحصل ده. فبقول له انا بطلب منك حقي، هات لي حقي وانزل لعيالي وانزل بلدي. يقول له ايه؟ انا بسجنك اللي انت فيه خلاص، ما عادش اتصل على تاني. انا عملت لك حاجه اسمها ابتزاز. بيقول له انا ابتزيتك ونصبت عليك وما تعرفش تعمل لي حاجه. والله العظيم والله العظيم احنا صايمين عنك. انا اول مره بالظبط 24 ساعه يكون انت في السجن. اول مره اشوف واحد حرامي وبيبص. بقول له انا نصبت عليك وانا حرامي و24 ساعه واحبسك في السعوديه. لو الحكومه السعوديه ترضى بالظلم ده، اظن ما تقبلوش بالظلم ده، ان مصر يهدد مصري على الارض الطاهره في ظل وجود دوله قانون. فدي رسالتي ليكم وانتوا هتقوموا بالواجب. وعشان تساعدوا الشاب المظلوم اللي اسمه محمد رمضان ومهدد في السعوديه في ارض رسول الله، رقمه 0966 56 2051 907، وده رقم محمد رمضان. انقذوه من يعني مش عاوز اغلط واحنا في شهر، من حيوانات البشريه امثال صبحي اللي بيستغل ولاد بلده في السعوديه.